شوفوا معايا كذلك هاد العصاره ديال الليمون اللي غتحتاجوها الرمضان، فيها 40 واط، ما شاء الله عمليه، حتى هي électrique، كتخدم بالضوء، عصارة كهربائيه، la qualité ديالها زوينه. وشوفوا ليا اللي كبر منها، الحجم الكبير، هذه اكبر وحده عندنا في ال magasin، الخطيرة الخطيره، عصارة الحوامض على حقها وطريقها. عرفتوا غير la qualité ديالها ما شاء الله كيفاش كتجي من الداخل. انا نوريكم، شوفوا ليا ال inox من الداخل. شوفوا ليا ما شاء الله كتهز quantité اللي هي كبيرة بالنسبة للناس اللي عايشين عائلة.